السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا ليكزيرسيس 2. اذا في الفيديو اللي فات خدمنا ليكزيرسيس 1 فيه 3 تاع لي كيستيون. من بعد دزنا ليكزيرسيس 2 خدمنا لا كيستيون 1 اي 2. دابا غنكملوا لا كيستيون 3. اذا غنكملوا ليكزيرسيس 2 وغنديروا ليكزيرسيس 3 وليكزيرسيسات. بقى لنا الوقت غندوزو ليكزيرسيس ما بقاش حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. اذا نرجع لا كيستيون 3 في ليكزيرسيس 2. اذا exercice 2 la question قلنا 3. اذا قالوا لنا ديكومبوزي لي نومبر 2356 و 1612 اون برودوي دي فاكتور بروميي. اذا نبداو. اذا دي كومبوزون لي نفكك لو نومبر. نبداو بلو نومبر الاولاني. لو نومبر شنو 2356 اشنو اون برودوي تاع شنو اون برودوي دي فاكتور برومي. مزيان. اذا قلنا اذا لا تكنيك شنو هي. اذا غنديرو 200 356 وغادي نبداو نقسمو على لي نومبر برومي. اذا نمشيو نشوفو لي نومبر برومي اللي عندنا. اذا لي نومبر برومي نشوفوهم نعاود نذكر بهم هما هادو. اذا لي نومبر برومي اللي صغرنا من 40 هما هادو. اذا اول واحد غنقسمو على جوج. اذا قبل ما ندير هنا جوج، علاش هذا العدد بدا غيكون ديفيزيبل بار 2؟ علاش؟ لان هذا لو نومبر كامل راه بير. علاش؟ لان في السون شيفر دينيتي كاينه 6. اذا هذا راه غيكون ديفيزيبل بار 2. غنهزو على الحسبه وغنحسبو. غنديرو 200 2356 مقسومه على 2. شوف عطاتنا 1000. اذا عطاتنا شحال 1178. 1178. اذا هذا 1178 تا هو شنو تا هو بير. دونك غيكون باقي غيكون قابل للقسمه على جوج مقسوم على جوج. اذا غيعطينا شحال 589. الا رديتو البال معايا البال 589 راه ني با بير ان بير. دونك ما غاديش يكون ديفيزيبل بار 2. دونك سالينا مع 2. دابا غندوزو لو نومبر بروميي اللي تابع له اللي هو 3. ها هو 3. نشوفوا واش هذا العدد ديفيزيبل بار 3. دونك غنديرو ديفيزيبل بار 3. شتي ني با ديفيزيبل بار 3. غندوزو اللي تابع 3 هو 5. واش هذا العدد هذا ديفيزيبل بار 5؟ لا. علاش؟ لان في السون شيفر دونيتي كاينه 9. ما كايناش صفر ولا 5. دونك ني با ديفيزيبل بار 5. غندوزو دابا ل 7. دونك غنديرو 589 ياك مقسوم على شحال قلنا مقسوم على 7 تساوي ني با ديفيزيبل بار 7. دونك غندوزو دابا ل 11. 589 مقسوم على 11 اسمحوا لي ديال 11 تساوي دونك ني با ديفيزيبل بار 11. ندوزو دابا 13. لا ني با. علاش؟ فيه الفاصله. دونك غندوزو ل 17. 589 مقسوم على 17. لا غندوزو ل 19. 589 مقسوم على 19 31. اذا شوفوا ما عمركم ما توحلوا تبداو يطلع لكم الدم. لا شوفوا بديت قسمت على 2 على 3 على 5 لقيت هذوك لي نومبر برومي اللي كاينين هنا حتى واحد فيهم ما كيقسم 508. ما لقيتش ديفيزور برومي تا وصل لشحال ل 19. دونك غندير مقسوم على 19. شحال عطاتينا في الخارج 31. مزيان. واش 31 برومي؟ الا رديتو البال معايا 31 راه برومي. ها هو 31 راه برومي. شتي 31 برومي. دونك غيكون بما انه برومي دونك ما غيكون ديفيزيبل الا على واحد ونفسه. دونك غندير هنا. دونك ملي تلقى برومي غدير على نفسه وغتبقى لك واحد. دونك لا ديكومبوزيسيون تاع 2356 شنو هي 2 و 2 فوا 2 مضروبه في 19 مضروبه في 31. مزيان.
دونك حنا درنا لا ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بريمي تاع هاد العدد. دابا غندوزو سميتو لا ديكومبوزيسيون تاع داك العدد الاخر. نشوفوا العدد الاخر شنو تاع شحال 1612. اذا عاوتاني ديكومبوزيسيون من طبيعه الحال اون برودوي دو فاكتور بريمي فيه اللي كتبها دو شحال 1612. قلنا دونك 1612 يلا واش غيكون ديفيزيبل بار دو؟ وي علاش؟ لانه بير. دونك غنديرو 1612 مقسوم على جوج تساوي عطاتنا شحال 806. 806 الا رديتو البال 806 راه بير دونك غيكون راه باقي ديفيزيبل بار دو. دونك مقسوم على جوج عطاتنا 403 مقسوم على جوج عطاتنا 403. السؤال واش 403 واش غيكون ديفيزيبل بار دو؟ لا. علاش؟ لانه ان بير. دونك انا اش غندير؟ غنمشي نرجع لي نومبر برومي نشوف لو نومبر برومي اللي تابع جوج اللي هو شحال هو 3. غنشوف واش هذا ديفيزيبل بار 3. ما غاديش يكون ديفيزيبل بار 3. علاش؟ لان الا درنا لا سوم تاع لي شيفر غيعطينا 7 و7 راه ماشي ني با ديفيزيبل بار 3 دونك ما غيكونش ديفيزيبل بار 3. بغيت نجربوها انا مقسوم على 3 شفتي غتعطينا الفاصله. دونك غندوزو للخمسه. واش هذا العدد غيكون ديفيزيبل بار 5؟ لا. علاش؟ لان رقم الوحدات اللي هو 3 ماشي هو 0 ماشي هو 5. فرقم الوحدات كاينه 3 ماشي 0 ماشي 5 دونك ما غيكونش ديفيزيبل بار 5. غندوزو دابا ل 7 403 نقسم على 7 ني با ديفيزيبل بار 7. غندوزو ل 11 403 مقسوم على 11 تساوي لا 13 403 مقسوم على قلنا 11 ياك درنا 11 لا درنا 11 غندوزو دابا ل 13. مزيان. دونك ملي درنا على 13 عطاتنا 31 دونك راه ديفيزيبل بار. دونك العدد الاولي علاش هذا العدد قابل للقسمه اللي تابع جوج ماشي هو 3 ماشي هو 5 ماشي هو 7 ماشي هو 11 13 عطاتنا 31. ولا رديت في البال 31 راه برومي هاو دونك غيكون ديفيزيبل على نفسه وتعطينا هنا واحد. ملي توصل واحد ديما ملي توصل واحد احبس. دونك لا ديكومبوزيسيون تاع 1612 شنو هي جوج فوا جوج اللي هي جوج أس 2 مضروبه في 13 مضروبه في شحال مضروبه في 31. مزيان. نحيدو هاد الآلة على حاسبه نرجعو نكملو التمرين تاعنا. مزيان. ندوزو دابا لبي. هذا كامل السؤال هذا كامل دابا غندوزو لبي. باش شنو قالوا لنا في لا كيسيون بي ديدوير ليكريتور سامبليفي تاع داك العدد. إذا نكتبو ليكريتور سامبليفي دو 2356 مقسوم على هنا. ديما ملي تبغي تلقى ملي يعطيك شي عدد بحال هكا شي كسر يقول لك سامبليفيه اشنو خصك دير؟ خصك تمشي دير لا ديكومبوزيسيون لهاد العدد ولا ديكومبوزيسيون تاع هذا. هو هادشي اللي درنا في السؤال الاخر. قلنا شنو 2356 مقسوم على 1612 تساوي كل واحد غنعوضو بلا ديكومبوزيسيون تاعو. عطاتنا هي جوج أس 2 مضروبه في 19 مضروبه في 31 مقسوم على جوج أس 2 مضروبه في 13 مضروبه في 31. ردوا معايا البال. هنا كاينه جوج أس 2 وكاينه جوج أس 2 كاينه هنا وكاينه هنا غادي نختزلوا بها وكاينه 31 وكاينه 31. اذا شحال تبقى لنا؟ تبقى لنا 19 على 13. دونك لا سامبليفيكاسيون تاع العدد ا على بي هي 19 على نكتبو هنا الور 2356 مقسوم على 1612 هذه هي ليكريتور سامبليفي. ديما ملي يعطيك شي حاجه يقول لك سامبليفي سير لهذا دير لي لا ديكومبوزيسيون ودير لا ديكومبوزيسيون تاع هذا وشوف الا كانت شي حاجه ما تختزل بها. ندوزو دابا للسؤال سي. السؤال سي قال لك تروفي لو بلو بتيت اونتيي بي تيل كو داك العدد كيساوي. مزيان قلنا تبعوا معايا.
غنمشيو نديرو الراسين كاري تاع داك العدد 2356 مضروبه في شحال؟ 1612. دابا واش غندير؟ غنمشي نعوض كل عدد داكشي اللي كيساوي. دوك عطينا 2 أس 2 مضروبه في 19 مضروبه في 31. هذا هو كامل 2356 مضروبه ها هي. دابا غندير 1612 غنعوضها بداكشي اللي كتساوي هي 2 أس 2 مضروبه في 13 مضروبه في 31. اذا هذاك العدد اللي وصل الجذر اشنو قالوا لنا؟ تروفي لو بلو بتي اونتيي بي تيلكو. اشنو قالوا لنا؟ تيلكو هذا العدد هذا كيساوي ا راسين بي. اذا في وسط الراسين نحاولوا نخليو ما امكن اصغر عدد نخليوه لداخل. دونك اشنو غنديروا؟ وقت ما بانت لك شي حاجه اسينا نخرجها. نحاولوا وسط الجذر نحاولوا نخليو اصغر عدد ممكن. يلا تبعوا ما شنو غندير. انا 2 أس 2 فوا 2 أس 2 هي جانا 2 أس 2 فوا 2 أس 2 هي شحال؟ هي 2 أس 2 كلشي أس 2 اللي هي 2 أس 4 هي 2 أس 2 كلشي أس 2. مزيان. مضروبه هنا 19 كاينه غير وحده ها هي مضروبه في 13 ها هي و 31 في 31 هي 31 أس 2. هنا وقت ما كانت عندك شي حاجه عندها الاس زوجي راه ممكن تخرج. اذا انتبهوا معايا شنو غندير. اذا غتعطينا شنو؟ جذر مربع 2 أس 2 كلشي أس 2 مضروبه نديرو شنو 19 فوا جا مربع 13 مضروبه هذيك اللي عندهم الاس زوجي. يعني نرد بها شنو هو الاس هنا؟ واحد. وهنا شنو هو الاس؟ واحد. وهنا شنو هو الاس؟ جوج. وهنا شنو هو الاس؟ جوج. هذوك اللي عندهم الاس زوجي عزلوهم فرقوا عليهم الجذر 31 أس 2. اذا تساوي شنو؟ هنا ردوا البال الجذر مع الاس غيطير. دونك غتبقى لنا 2 أس 2. هنا هاد 31 أس 2 غيطير الجذر مع وهاد الجداء راه تبادليه. دونك مضروبه في 31. هادي غيطير الاس 2 مع الجذر غتبقى لنا مضروبه في شحال؟ 19 مضروبه في 13. هذه ما يمكنش نطيرها ما يمكنش نحيد لها أس 2. علاش؟ لان ما عنديش أس 2. واخا كمل في هاد الورقه هادي. دونك شنو غنلقاو بان جذر مربع 356 مضروبه في شحال؟ 1612 تساوي شنو؟ نكملوا على هذا الحساب هذا نكملوا على الشيء اللي عندنا هنا. اذا هي 2 أس 2 اللي هي 4 مضروبه في 31 مضروبه في شحال؟ في جذر مربع شحال وصلنا؟ 19 في 13. هاد السطر ما درت والو غير ديك 2 أس 2 حسبتها. اذا شحال عطاتنا؟ غنهز على الحساب وغنحسب ديك 4 في 31. اذا 4 مضروبه في 31 تساوي 124. وهذاك العدد اللي داخل نحسبه 19 مضروبه في 31 19 مضروبه في 13 عطينا 247. اذا شنو هو وشنو هو بي؟ دونك ولا بار سويت. دونك شنو؟ دونك قالوا لنا لقاو العدد كيساوي جذر مربع بي. اذا ها هو وهذاك اللي داخل هو بي. دونك كتساوي 124 بي كتساوي 274. دونك اصغر عدد ممكن نخليه وسط الجذر في هذا العدد في هذا بالنسبه لذاك الراسين هو شحال؟ هو بي يكون كيساوي 247 و كيساوي 124. سالينا مع ليكزيرسيس 2. دابا غندوزو ليكزيرسيس 3. ليكزيرسيس 3 نبداو بلا بروميير كيستيون. نبداو بتيتا اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ديفلوبي اي ريدوير داك ان بلس 1 كاري موان ان كاري و افيك ولا او ان ابارتينا ان. دونك اشنو هو العدد؟ اول حاجه سوا ان ابارتينا ان. دونك نحاولوا نديفلوبيو ونحاولوا نبسطوا داك ان زائد 1 أس 2 ناقص ان أس 2. قلنا ان بلس 1 او كاري موان ان او كاري شنو كتساوي؟ هذه متطابقه معاك. دونك عطاتنا هي ان أس 2 زائد 2 في ان في 1 اللي هي 2 ان زائد 1 أس 2 ها هي. هنا راه مضروبه في 1 بلا ما ديرو ناقص ان أس 2. يعني ان أس 2 ناقص ان أس 2 مشات. دونك عطاتنا هي 2 ان زائد 1 أس 2 هي 1. قلنا
نكتب هنا دوكا شنو ان زائد واحد أس 2 نعم ناقص ان أس 2 شنو كتساوي؟ مزيان. دونك حنا جاوبنا على السؤال ا. ندوزو للسؤال بي. قال لك on déduire que tout entier naturel impair est la différence des carrés de deux entiers naturels successifs. إذا شنو كتلاحظوا هنايا؟ شنو هو هذا؟ شنو ممكن نقولوا على 2 بلس 1؟ هذيك هي الكتابة ولا هذيك هي ليكريتور تاع امبير؟ هذا راه نومبر امبير. علاش؟ لأنه كيتكتب على شكل جوج في شي حاجة زائد واحد وديك الحاجة ابارتينها، دوك راه هذا امبير. مزيان. إذا شنو هذا؟ عندنا هنا شي حاجة أو كاري، إذا هذا راه سيتون كاري. إذا هذا راه كاري وهذا تا هو كاري. مزيان. هانا إذا اش كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بأن هنا أي عدد أمبير كيتكتب على هذا الشكل ياك. إذا اش كتلاحظوا هنا؟ راه بأن أي عدد أمبير نقدروا نكتبوه على شكل فرق لا ديفيرونس تاع دي كاري دو دو زونتي كي دايره هنا ان مع ان زائد واحد. هنا كي دايره ان مع ان زائد واحد راه سون سكسيسيف ولا كونسيكوتيف. إذا دابري لا كيسيون دونك دابري نديرو هنا دابري لا كيسيون اشنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بان توت اونتي توت اونتي naturel كي داير امبير مالو نقدروا نكتبوه نقدروا نكتبوه على شكل لا ديفيرونس هي شنو؟ اي لا ديفيرونس تاع شنو؟ لا ديفيرونس تاع شنو؟ تاع دي كاري. علاش قلنا كاري؟ لان عندنا أس 2 دي كاري تاع شنو؟ دو entier naturel مالهم successif ولا consécutif successif. ما درنا والو غير دابري غنلاحظوا واش كتلاحظوا بان هذا راه امبير نقدروا نكتبوا اي عدد امبير نقدروا نكتبوه على شكل لا ديفيرونس تاع دي كاري دو زونتي كي دايرين سكسيسيف. علاش؟ لان شنو اللي تابع ان زائد واحد داكشي علاش قلنا سكسيسيف. ندوزو دابا نحاولوا هادشي نابليكيو في لا كيسيون 2. قالوا لنا ابليكي لو ريزولتا بريسيدون او نومبر 39 و 31 كي دايره 39. اذا قلنا شوفوا معايا قلنا 39 مالو اي امبير. اشنو قلنا في لا كيسيون بي؟ شنو استنتجنا بان توت اونتي ناتوريل امبير نقدروا نكتبوا على شكل لا ديفيرونس تاع لي كار تاع جوج اعداد كي دايرين متابعين. ما فيه. اذا شوفوا كيفاش غنديروا دابا. اذا هاد 39 خصنا نكتبوه على شكل الفرق تاع جوج تاع لي كاري تاع جوج شي حاجه أس 2 وكي دايرين ديك العدد اللي غندير لهم أس 2 متابعين. قلنا يلاه نتابعوا شنو غنديروا. 39 حاولوا نكتبوا 39 كتساوي جوج مضروبه في شي حاجه زائد واحد. يلاه 39 شحال تعطينا؟ هي جوج شحال؟ هي جوج مضروبه في 19 زائد واحد. مزيان. هنا جوج في شي حاجه زائد واحد. اذا شنو هي الحاجه عندنا في هذا؟ شنو هي ان في هذه الحاله؟ هي 19. اذا غنطبقوا هذه هنا جوج في دابا فيما لقيت انا غنعوضها ب 19 فيما لقيت انا غنعوضها ب 19 دوك غنلقى هي شنو فيما لقيت انا غنعوضها قلنا انا دابا ان عندي في هذه الحاله هي 19. اذا جوج في هذه قاعده هذه يعتبروها قاعده جوج ان زائد واحد ديما كتساوي غتاخذ هذا العدد اللي مضروب في جوج وغتزيد عليه واحد وغدير أس 2 وغدير ناقص داك العدد أس 2. شنو هو العدد دابا؟ هي 19. دابا شنو هي دوك عطاتنا؟ هي 19 زائد واحد أس 2 ناقص 19 أس 2 هي 20 أس 2 ناقص 19 أس 2. إذا اش كتلاحظوا؟ واش هذا الشيء اللي قلنا شنو 39 كي داير فرض ياك؟ دوكا حنا قدرنا نكتبوا على شكل فرق مربعين تاع كي دايره 19 و 20 راهم متابعين. ندوزو نطبقوا هادشي على 31. قلنا
31 مالو اي امبير. دونك بما انه امبير دونك غنلقاو كيكتب على شكل الفرق شي حاجه اس 2 ودوك الحوايج كي دايرين متابعين. دونك اون 31 تساوي اذا هاد 31 حاولوا نكتبوا على شكل جوج شي حاجه زائد واحد، هي جوج فوا 15 زائد واحد، جوج فوا 15 هي 30 ومع واحد هي 31. دابا شنو هو العدد اللي شنو هو ان جوج شي حاجه زائد واحد، شنو هي ان هي 15. دونك دا نطبق هذا فيما لقيت انا نعوضها ب 15. دونك عطينا 15 زائد واحد اس 2 ها هي ناقص شنو ناقص 15 اس 2. اذا 15 هي زائد واحد هي 16 اس 2 ناقص 15 اس 2. اذا اش كتلاحظوا راه كتبنا 31 على شكل 16 اس 2 ناقص 15 اس 2. اذا راه اي عدد امبير نقدروا نكتبوه على شكل لا ديفيرونس تاع دي كاري تاع جوج الاعداد كي دايرين متابعين 15 و 16 19 و 20 ان و ان زائد واحد. غندوزو دابا لا كيسيون ليكزيرسيس، نحاولوا ندوزو ليكزيرسيس 4. نبداو بلا كيسيون. نحاولوا واخا نحاولوا نجاوبوا على لا كيسيون و 2 دقه واحده. عطاونا تما نفس الاعداد، غناخذوا ا كتساوي 81 و بي شحال كتساوي بي كتساوي 126. نحاولوا هنايا شنو هي لا كيسيون هي عطاونا ا و بي قالوا لنا حددوا البي جي سي دي، وفي لا كيسيون الثانيه قالوا لنا حددوا البي بي سي ام. دابا هنا غنمشيو نجاوب نحددوا البي جي سي دي والبي بي سي ام دقه واحده. دونك باش نحددوا البي جي سي والبي بي سي ام غنستعملوا لا بروبريتي اللي عقلتوا ليها، غنستعملوا هاد لا بروبريتي هادي فين هي هاد لا بروبريتي هادي. اذا بالنسبه للبي جي سي دي كناخذوا غير لي فاكتور بروميير كومان وكناخذوا اللي عندها ليكسبوزون الصغير كيون لو بلي بتيت اكسبوزون. وبالنسبه للبي بي سي ام كناخذوا كاع لي فاكتور برومي اللي مشتركين وغير مشتركه كومان اي نون كومان، وكناخذوا لو بلي غرون اكسبوزون. اذا نبداو اول حاجه بعدا خصنا نحددوا لا ديكومبوزيسيون. دونك اون دونك نبداو بلا ديكومبوزيسيون تاع 81. شنو 81 الى سميتو هي 9 اس 2 ياك. وشنو هي 9 هي 3 اس 2 كلشي اس 2. اذا هي 3 اس 4. اذا احنا درنا 81 درنا ليها ديكومبوزيسيون الى رديتو البال راه 3 برومي. اذا هي 3 اس 4. بالنسبه ل 126 نحاولوا نديروا ليها ديكومبوزيسيون. الا لاحظتوا 126 هي بجوج مضروبه في 63. تاكدوا واخا نتاكدوا 3 اس 4 بعدا 3 اس 4 تساوي شحال 81. دونك صحيحه 100 نديروا جوج مضروبه بشحال 63 هي 126. دونك صحيح داكشي مزيان. اذا جوج راه برومي نخليوه مضروبه 63 اللي رديت معاه هي 21 في 3. اذا هي 3 مضروبه في 21 مزيان. هي جوج في 3 شنو هي 21 هي 3 في 7. اذا هي جوج مضروبه في 3 اس 2 مضروبه في 7. اذا هذا هي التفكيك تاع 126. هذا هو التفكيك تاع 81 هي 3 اس 4. دونك قلنا الور دونك لو بي جي سي دي تاع 81 و 126 هي في البي جي اس كناخذوا غير الاعداد الاوليه المشتركه. هنا كاينه 3 وهنا كاينه 3، هذه هي المشتركه هي 3. وكناخذوا الاس الصغير هنا كاينه اس 2 وهنا كاينه اس 4. ناخذوا الاس الصغير اللي هي اس 2 اللي هي 9. دونك البي جي سي دي هو 9 والبي بي سي ام البي بي سي ام كناخذوا المشتركه والغير المشتركه. جوج داخله في الغير المشتركه، 3 داخله في المشتركه، و7 داخله في الغير المشتركه. وكناخذوا الاس الكبير. هنا كاينه جوج اس واحد، هنا كاينه غير جوج اصلا ما كايناش هنا. راه ماشي ما كايناش، كاين نقدر نكتبوا هنا جوج، نقدروا نكتبوا هنا جوج اس صفر. غناخذوا الاس الكبير اللي هي جوج اس واحد. هنا كاينه 3 اس 2 و 3 اس 4. كناخذوا الاس الكبير هنا، الاس الكبير وديه هي 4. في البي جي سي دي كناخذوا غير الاعداد الاوليه المشتركه كاينه غير 3، وكناخذوا الاس الصغير ديما الاس الصغير في البي جي سي دي. وفي البي بي سي ام كناخذوا كاع الاعداد الاوليه اللي كاينين. هنا كاينه جوج و 3 و7، وكناخذوا الاس الكبير. هنا كاينه اس 2 وهنا اس 4 ناخذوا اس 4، وهنا كاينه اس 7 راه اصلا ما كاينه 7. نقدروا نكتبوا هنا 7 اس 0 وغناخذوا في الاخر 7 اس 1 ونحسبوهاش. هذاك هو البي جي سي. اذا هي جوج مضروبه في شحال
مضروبة في 3 أس 4 مضروبة في 7 أس 1 اللي هي 7 ونحسبها هي شحال؟ 1134. غنمشيو دابا للعدد الآخر. العدد الآخر هو 19 و 37. إذا بوغ أ كتساوي 19 إي بي كتساوي 37. إذا شنو لا ديكومبوزيسيون تاع 19؟ إلا رديتي الماء مع 19 راه نردو معاه نرجعو لي نومبر برومي. هاني 19 راه نومبر برومي، هاهي 19 نومبر برومي و 37 تا هو نومبر برومي هاهو. إذا 19 و 37 راه سون دي نومبر برومي، دونك التفكيك تاعهم هو نيت. دونك التفكيك تاع 19 هو 19. علاش؟ لأنه كنديرو تفكيك إلى جوج عوامل أولية، وراه دوك العددين وهما براسهم أعداد أولية. دونك التفكيك تاع 19 هو 19 والتفكيك تاع 37 هو 37. دونك نحددو البي جي سي دي ولا نحددو البي بي سي ام. دونك بي جي سي دي تاع 19 مع 37 هنا اش قلنا غناخدو؟ غناخدو غير الأعداد الأولية المشتركة. غناخدو غير الأعداد الأولية المشتركة. هنا كاينه 19 و 37. واش كاين شي عدد أولي مشترك؟ يا فايت وقعنا في نفس المشكل هنا، ما لقيناش المشترك. ديما ملي ما تلقاش المشترك خذ البي جي سي دي هو واحد. علاش؟ لأن نقدر ناخذ ديك 19 يقدر ناخذ ديك هي 19 مضروبة في جوج أس صفر. علاش؟ لأن جوج أس صفر هي واحد و بي هي 37 مضروبة في جوج أس صفر. إذا واش كاين شي أولي مشترك؟ هو غندير دوك هنا. إذا غندير البي جي سي دي هو جوج وغناخذ الأس الصغير اللي هي صفر. واش هي جوج أس صفر؟ هي واحد. فهمتي دابا علاش درت واحد؟ ديما ملي باش يكون شي مشترك البي جي سي دي هو واحد. دابا غندوزو البي بي سي ان. بي بي سي ان تاع 19 و 37. إذا قلنا غناخدو لي نومبر برومي لي كي سون كومان لي نون كومان. دونك كومان ما كاينينش، بقى غير لي نون كومان. دونك هي 19 مضروبة في 37. 19 راه كاينه هنا، 19 كاينه هنا وما كاينينش هنا. دونك راه داخله في ديك النون كومان. و 37 كاينه هنا وما كاينينش هنا. دونك حتى 37 داخله في النون كومان. وغناخدو الأس الكبير. هنا كاينه 19 كاينه غير وحده هي 19، وهنا كاينه 37 أس واحد. ناخدو 37 ونحسبوا هادشي. هذا هو البي بي سي ام. دونك البي بي سي ام هو 19 مضروب في شحال؟ مضروبة في 37 تساوي 703. دونك هذا هو البي بي سي ام. هاد البي بي سي ام هذا نقدر نرمزو ليه بطريقة أخرى. هي نديرو 19 بحال هكا، والبي جي سي دي هي 19 هادي كنديرو ليها في وهادي كنديرو ليها في مقلوبة بالنسبة. نديرو كيساوي واحد ونديرو هنا كيساوي. هادي غير كتابة أخرى صافي. غير جاتني العقلية بغيت نفكر بها.